جديد نحييكم في الجزء الرابع والاخير. الحديث لا زال مستمرا متواصلا حول نادي شبيبة القبائل. طبعا كلنا مع الشبيبة يوم الاحد بحول الله. مصطفى مازوزي، في هذا البلاطو، في هذا المنبر، بنفس الصحفي وبنفس الديكور، تحدثنا عن شبيبة القبائل، قلنا إدارة أو قلتم بأن إدارة فاشلة، لاعبين مغمورين ليس بإمكانهم الذهاب بعيدا. اليوم هذه الإدارة ردت بالنتائج، وصول لنهائي كأس رابطة، وصول ان شاء الله الى نهائي كاس الكاف، اللاعبون رفعوا التحدي، لمسه مدرب واضحه. ماذا يمكن تقول حول هذا الانجاز الباهر؟ تعرف ان انا ما نوليش نغور، نكون marche arrière في الرز، marche arrière مكسره. وانا اطرح سؤال فقط. انا في البلاطو هذا كنت من الاوائل اللي انتقدوا سياسة ملال. قلت لك ما كان ni projet ni recrutement مليح ni انا j'ai traité les joueurs اللي جاب، قلت لك des niveaux de quartier et je le maintiens. اسمح لي، اسمح لي، il a recruté 11 joueurs. اسمح لي كمال، il a recruté 11 joueurs هكذا، il a recruté 11 joueurs، جوج بركة يلعبوا هكذا. وانت كي تركريتي 11 joueurs وكان عندك projet، كيفاش تركريتي 11 joueurs؟ ça veut dire ما تثقش في الفريق تاع العام اللي فات. كي دير ال bilan اليوم، شكون هو يلعب؟ les joueurs تاع العام اللي فات، les joueurs de la saison passée. نعطيكم un exemple، كاين واحد joueur مسكين ما على بالك ما خلاوش يلعب، وليد بن شريفه، صاحب مالك. وليد بن شريفه il l'a libéré، il l'a libéré، قال له vous êtes libéré parce que ال salaire تاعو كبير. على بالك نقصوا له ال salaire تاعو ب 60% باش قبلوا يردوه. اليوم il est le meilleur joueur. واش حبيت نقول لك، حنا on parlait de la gestion تاع quartier، on parlait، شوف نعطيك un exemple. شوف المسار هذا تاع شبيبة القبائل، la finale تاع ان شاء الله la coupe de la CAF و la finale تاع la coupe de la ligue، ماشي la coupe d'Algérie، la coupe de la ligue. هكذا الفضل ثم الفضل يعود اولا الى الطاقم الفني، على راسهم المدرب دينيس لافان، وثاني اللاعبين. بصح قلت لنا اللاعبين تاعهم الان. لا لا لا، اللاعب ما فهمتنيش، قلت لك les joueurs اللي recruta ما عندهمش niveau niveau de quartier. اسمع، واحد ما يحرفني انا، ديروا الفار. فهمتني؟ صح. l'équipe تاع l'année passée لعبوا la coupe de la CAF، لعبوا مع الرجاء، لعبوا مع l'US Tunis. انا نقول لك وكان هو ثق فيهم ما يجيبش 11 joueurs. كي شاف باللي المستوى تاعو ماشي ملاح، il était obligé يلعبوا هذا les joueurs. داير في ال début de saison كي كنا ننتقدوا، il y avait six journées، trois entraîneurs، il a eu le culot جبنا من بوزيدي، الكارثة بوزيدي جابوه، جابوا ال JSK، donc ما كاش projet. اليوم اليوم les résultats هذو، اسمح لي، c'est لافان. c'est d'abord le staff technique، ensuite les joueurs surtout. انا ما نقدرش، انا اللي مدراه في les moments difficiles ندير له هو حقك. كاين انصار، على بالك c'est la première fois في la JSK اللي تصرى الانصار يلموا دراهم يخلصوا des sta des déplacements حسين في وقت حنا شي ما شفناهاش، الله يرحمه. هكذا، وكاين مناصرين يعطيهم الصحه، في ال moments difficiles جاو. نسيتي لك انا واحد peut-être ما يقبلش، عاشور شلول، هذا c'est un opérateur économique في تيزي وزو، راهو يمد دراهم كبار. كاين ثاني عودة عزيز خيال بعد مشادات مع الرئيس parce que يسالوا دراهم، عاود ولا هو ي contribuer. donc شوف، انا supporter تاع la JSK عند نقول vive JSK، يعني supporters تاع la JSK قولوا vive JSK، pas vive X نا Y. tout à fait. شريف.